سورة المجادلة. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك تراجعك أيها النبي في زوجها المظاهر منها، وكان قال لها أنت علي كظهر أمي، وقد سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأجابها بأنها حرمت عليه على ما هو المعهود عندهم من أن الظهار موجبه فرقة مؤبدة، وهي خولة بنت ثعلبة وهو أوس بن الصامت، وتشتكي إلى الله وحدتها وفاقتها، وصبية صغارا إن ضمتهم إليه ضاروا أو إليها جاءوا، والله يسمع تحاوركما تراجعكما إن الله سميع بصير عالم. الذين يظهرون أصله يتظهرون، أدغمت التاء في الضاء، وفي قراءة يتظاهرون بألف بين الضاء والهاء المخففة، وفي أخرى كيقاتلون، والموضع الثاني كذلك. منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي بهمزة وياء وبلا ياء ولدنهم، وإنهم بالظهار ليقولون منكرا من القول وزورا كذبا، وإن الله لعفو غفور للمظاهر بالكفارة. والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا أي فيه بأن يخالفوه بإمساك المظاهر منها الذي هو خلاف مقصود الظهار من وصف المرأة بالتحريم، فتحرير رقبة أي إعتاقها عليه من قبل أن يتماسا بالوصل، ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد رقبة فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع أي الصيام فإطعام 60 مسكينا عليه أي من قبل أن يتماسا، حملا للمطلق على المقيد، لكل مسكين مد من غالب قوت البلد، ذلك أي التخفيف في الكفارة لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك أي الأحكام المذكورة حدود الله، وللكافرين بها عذاب أليم مؤلم. إن الذين يحادون يخالفون الله ورسوله كبتوا وذلوا كما كبت الذين من قبلهم في مخالفتهم رسوله، وقد أنزلنا آيات بينات دالة على صدق الرسول، وللكافرين بالآيات عذاب مهين ذو إهانة، يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم ترى تعلم أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم بعلمه، ولا 5 إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم ترى تنظر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، هم اليهود نهاهم النبي صلى الله عليه وسلم عما كانوا يفعلون من تناجيهم أي تحدثهم سرا ناظرين إلى المؤمنين ليوقعوا في قلوبهم الريبة، وإذا جاءوك حيوك أيها النبي بما لم يحيك به الله، وهو قولهم السلام عليك أي الموت، ويقولون في أنفسهم لولا هل لا يعذبنا الله بما نقول من التحية، وأنه ليس بنبي إن كان نبيا حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير هي. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى بالإثم ونحوه من الشيطان بغروره ليحزن الذين آمنوا وليس هو بضارهم شيئا إلا بإذن الله أي إرادته، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا توسعوا في المجالس، مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذكر حتى يجلس من جاءكم، وفي قراءة المجالس فافسحوا يفسح الله لكم في الجنة. وإذا قيل لكم انشزوا قوموا إلى الصلاة وغيرها من الخيرات فانشزوا، وفي قراءة بضم الشين فيهما يرفع الله الذين آمنوا منكم بالطاعة في ذلك، ويرفع الذين أوتوا العلم درجات في الجنة والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول أردتم مناجاته فقدموا بين يدي نجواكم قبلها صدقة ذلك خير لكم وأطهر لذنوبكم، فإن لم تجدوا ما تتصدقون به فإن الله غفور لمناجاتكم رحيم بكم، يعني فلا عليكم في المناجاة من غير صدقة. ثم نسخ ذلك بقوله أأشفقتم بتحقيق الهمزتين وإبدال الثانية ألفا وتسهيلها وإدخال ألف بين
الصلاة وأطيعوا الله ورسوله، أي دوموا على ذلك والله خبير بما تعملون. ألم ترى تنظر إلى الذين تولوا هم المنافقون قوما هم اليهود غضب الله عليهم ما هم أي المنافقون منكم من المؤمنين ولا منهم من اليهود بل هم مذبذبون ويحلفون على الكذب أي قولهم إنهم مؤمنين وهم يعلمون أنهم كاذبون به. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون من المعاصي. اتخذوا أيمانهم جنة سترا على أنفسهم وأموالهم فصدوا بها المؤمنين عن سبيل الله أي الجهاد فيهم بقتلهم وأخذ أموالهم فلهم عذاب مهين ذو إهانة. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله من عذابه شيئا من الإغناء. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اذكر يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له أنهم مؤمنون كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء من نفع حفظكم في الآخرة كالدنيا ألا إنهم هم الكاذبون. استولى عليهم الشيطان بطاعتهم له فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان أتباعه ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون يخالفون الله ورسوله أولئك في الأذلين المغلوبين. كتب الله في اللوح المحفوظ أو قضى لأغلبن أنا ورسلي بالحجة أو السيف إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون يصادقون من حاد الله ورسوله ولو كانوا أي المحادون آباءهم أي المؤمنين أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم بل يقصدونهم بالسوء ويقاتلونهم على الإيمان كما وقع لجماعة من الصحابة. أولئك الذين لا يوادونهم كتب أثبت في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح بنور منه تعالى ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم بطاعته ورضوا عنه بثوابه. أولئك حزب الله يتبعون أمره ويجتنبون نهيه ألا إن حزب الله هم المفلحون الفائزون.